جبري جبري، قومي نفطر سوا. جبري جبري، انت نومك تقيل كده ليه جبري؟ نهار اسود. زينب زينب، يا نهار اسود يا نهار اسود يا زينب بنتي، يا زينب زينب زينب. ايه خير يا عمتي؟ بسم الله. الحقيني يا زينب. خير؟ الحقيني، بحاول اصحي جبريه، مش بترضى ترد عليا. ايه؟ تعالي تعالي بسرعه. يا نهار اسود. يا ساتر يا رب يا رب يا ساتر يا رب. بسرعه شوفي اللي احنا فيه ده. استر جبريه. بسم الله الرحمن الرحيم. استني كده اشوف النبضه. بسم الله. ربنا يستر يا رب. استرها يا رب. لا تمام، لسه عايشه يا عمتي. بصي خليكي جنبها وانا هنزل اجيب دكتور بسرعه. ايه؟ تسيبيني ايه؟ لا انا اعصابي سايبه، انا هكلم مروان ولا حسن. عمتي انا هكلم مروان ما تقلقيش، بس انت لازم تقعدي جنبها ولو حصل حاجه اتصلي بيا. يلا خليني امشي. شبري شبري اوعي تموتي. قومي يا جبري قومي. انت ايه؟ عايزه تسيبيني؟ ازاي تسيبيني في الدنيا دي لوحدي؟ انت ايه يا وليه؟ حتى في الموت ما بتفكريش الا في نفسك. جبري انت مش هتموتي، انت هتعيشي يا جبري. امال ايه؟ قال تموت قال لا. جبريه جبريه، امال انا همسك في خناج مين يا جبريه؟ حرام عليكي جبريه. قومي يا حبيبتي قسما بالله العظيم، لو ما كنت تقومي هزعل منك ومش هسامحك كمان. جبريه خلاص مش هزعل منك ابدا، هنسامحك يا جبريه. يا جبريه حرام عليك، حرام عليك يا جبريه، ما توجعيش قلبي. حرام عليك يا جبريه، حرام عليك ما توجعيش قلبي، مش عايش قلبي يا جبريه. ايوه يا محروس، هو خرج دلوقتي، عايزك تفضل وراه وتعرف لي مكان نعيمه. ما تقلقش يا محروس، اللي انت عايزه هديهولك. بتتكلمي بجد؟ محروس؟ لا عيني، لا مش هيغيب عن عيني لحظة، هو قدامي قدامي. يلا سلام عليكم. سلام. محروس محروس استنى استنى بكلمك. عايزة ايه؟ عايزة ايه؟ رايح فين؟ شغلانة كده. شغلانة؟ شغلانة ايه؟ تعالى هنا. هو انت وراك حاجة؟ رايح فين وسايبني في البلد دي لوحدي؟ بقولك ايه؟ اقعدي في البيت لحد ما اجيلك يا بت. يا سلام، وافرض بقى فتحي ولا شمس جم وقالوا لي يلا بره، اقعد انا استناك في الشارع؟ محدش هيقولك حاجة، محدش هيقولك حاجة. طيب هات فلوس. ايه؟ هات فلوس. شوفي انا ما بكرهش في حياتي قد اللي يقولي الكلمة دي، ما ببقاش طايق نفسي وبتجنن. ايه محروس في ايه؟ افرض طب جعت ولا عايز اشرب ولا اعمل اي حاجة، عايزة فلوس. صوموا تصحوا. صوموا تصحوا؟ منك لله يا بعيد، شكلي هخس، حسبي الله ونعم الوكيل. ايه الاحساس اللي جواكي ده يا زينب؟ بس أنا غصب عني لما شفتها تعبانة ومش قادرة تتحرك حسيت إنه ده ذنب أبويا وربنا بيخلصه منها، حسيت براحة غصب عني. معلش غصب عني والله. لا يا زينب
ما تمشيش ورا الأفكار دي هتندمي عليها بعد كده. جبرية مهما كان تبقى جدة ابنك وأم مروان. ابعدي عني وسيبيني في اللي انا فيه. انت تعرفي ربنا انت؟ اسمعي، من النهارده انت مش هتتحركي من مكانك، ولا كلمه هتطلع من حنكك الا باذني انا. انت فاهمه؟ انا هنا الكل في الكل، واللي ما يسمعش كلام سينا يستاهل اللي يجراله. اوعى تفتكري ان انا خايفه منك، ولا خايفه من هنا، ولا حتى خايفه من الموت. لو انت فاكره كده تبقي غلطانه. عايزه تفهميني انك مش خايفه من الموت وحابه تقعدي هنا اهو؟ محدش بيحب السجن حتى لو كان في بيته. ايوه هو كده. عايزاكي تقولي الحقيقة، عايزاكي تكوني واضحة معايا عشان أحبك. عندك حق، أنا أعترف بكل الحقيقة، بكل حاجة عملتها، وهقول إن أنت كنتي معايا وماشية ورايا. مش هخاف ومش هنكر أي حاجة تانية أبدا، لأني زي ما بقولك أنا مش خايفة. لعبة جديدة دي إياك ها؟ لا يا زينة مش لعبة. أنا عايز أعرفك بس الناس اللي أنت مسنودة عليهم وفاكراهم في ظهرك أول واحدة حيرموها في النار انتي، إن كان عادل ولا لبنى ولا ريم.